هون ايش في؟ ايوه. لا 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 بتدور علي كانت. لا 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 مسدود مسدود. okay هد هد هد. لا لا مكان مكان يا اخي، مكان، عيفي مكان يا اختي، عيفوا مكان يا زلمة، الواحد يدخل فيه يتخبى. السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم أصدقائي، إن شاء الله تكونوا بخير. بهذا المقطع يا إخوان رح نلعب يا إخوان لعبة رعب يا إخوان، اللي هي يا إخوان الجدة الشريرة. okay شباب، بعيدا عن لعبة Blox Fruit يا إخوان، Blox Fruit Blox Fruit يا إخوان الواحد بمل. okay الواحد بده ينوع شوي، نشوف يا إخوان إذا صار في تفاعل على هاي اللعبة إن شاء الله يا إخوان رح نستمر. و okay شباب، هلا اذا كنت جديد للقناة ادعمنا المقطع ب like وشيروا يا اخوان القناة لاصدقائكم، خلونا يا اخوان نشعر يا اخوان التفاعل اكثر واكثر. حاب لكم يا اخوان انه اللعبة يا اخوان موجودة على ال Android او على ال PC، okay، ولكن شباب صار عندي مشكلة بال PC فما قدرت اني اصور عليها. okay شباب، الحين يا اخوان راح نلعبها على ال Android. okay راح نشوف يا اخوان ايش الوضع، كيف الترتيب. okay حبيبي، اتمنى يا اخوان ما تنسوا يا اخوان باللايكات. يلا اخوان فجرونا هذا المقطع، ايش مستني حبيبي؟ اضغط انزل وحط like واشترك اذا ما كنت مشترك. ويلا يا اخوان نبلش، let's go. okay اصدقائي بدينا يا اخوان، وهي بداية اللعبة. oh my God بيقول لي how to، okay هو كم عمرك؟ خلونا يا شباب نحط عمرنا يا شباب النظامي اللي هو 22 23. okay 23 يا اخوان عمري. okay يلا يا اخوان نبلش، let's go. طيب okay نعمل له يا حبيبي هاي. okay يلا يا شباب نبلش. لا ما اريد ما اريد، okay ما اريد. يلا يا اخوان play يا حبيبي. okay بيقول لي مثلا هون اطفال وجيت مثلا انا زيارة او مدري شنو يا اخوان. المهم يا شباب بترجمها وبعدين صار. okay خلونا بس نبلش نشوف ايش اللعبة هاي يا حبيبي. okay play، طيب play يا حبيبي play. okay يلا بسم الله الرحمن الرحيم. شباب هي سيارة، oh my God انا بسيارة يا اخوان يا حبيبي. ايش هي تاكسي؟ ايوه مين هي الجدة؟ مين هي انا عم تسوق فيني؟ okay حلو. طيب وصلتني جنب حاويات، بدها ترميني بالحاوية. لا ليش كبتني؟ طيب okay وين اروح انا؟ okay يا حبيبي شفتوا الجدة؟ oh my God شو سو؟ oh my God السماء لحالنا نتنفس يا حبيبي. day واحد، day 1. okay day 1 يا شباب. طيب اليوم الاول. طيب okay حلو، بداية اسطورية. ايوه بقول لك هيك هيك روح يمين شمال. طيب okay حلو. الحين ايش اسوي؟ الحين ايش اسوي حبيبي؟ نعلي شوي الصوت عشان اذا في اصوات او هيك. okay حبيبي انا خايف ايش قاعد يصير. طيب ايش قاعد يصير الحين؟ ايش اسوي؟ طيب ايش اسوي؟ ايوه ايوه هي بكمبر. ايوه شايف كيف؟ هي في، هي فتحنا الخزينة. okay ايش في هون؟ عم يطلع صوت. افتح افتح، والله قلبي خايف، حاسس انه رح تجي، حاسس انه رح تجي. طيب ما اجت. okay قوم هذا الكتاب. ايوه افتح. ايوه okay. والله قلبي يا زلمة. ما اجى ما اجى حدا يا اخوان، انا خايف زيادة شوي. من متى اجت هي؟ المهم يكون يا شباب. ايش يا حبيبي ايش قاعد يصير؟ ما يصير هيك كذا يا اخوان، الله يقطع شكله. ايش هاي day 2؟ oh my God يا شباب يا شباب ما يصير كذا. oh my God خلونا نعيد من اولها يا اخي. ايش هذا يا حبيبي؟ طيب الحين فهمت شغله، الحين يا اخوان فهمنا ايش نسوي. طيب okay شوفوا لما يا اخوان نفتح هاي. طيب ايوه اعمل هيك افتح. ايوه ايوه وين هاي؟ رح تيجي هلا يا شباب اكيد يا اخوان رح تجي. لازم خليها يا اخوان تروح. ايوه اجت، اجت. لا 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 لا، ما يصير، ما يصير كذا، كذا ما يصير يا اخوان، كذا ما يصير. لك قوم قوم حبيبي، ايش قاعد تسوي انت؟ ايش قاعد تسوي؟ الله خليك يا شباب والله العظيم. طيب طيب، اول شيء ناخذ الكتاب. حلو، طلع صوت يا اخوان، من طلع صوت يا اخوان لازم نختبئ. okay طيب okay، دخل. هلا الحين لازم تجي، بس تعالوا قبل ما تجي، تعالوا نحن يا اخوان نهرب. ايوه كذا كذا، ما في احد. okay حلو، مقفل. ايش في هون؟ حلو حلو، لحد الان ما في شيء. ايش هون؟ طيب ما في شيء لحد الان يا اخوان. الجدة ما لهون. okay الحمد لله انه ما لهون. مقفل. طيب جينا لهون. okay نطلع يا اخوان الدور الثاني. ابي اعرف ايش اسوي. يا شباب والله العظيم تخوف، والله تخوف. okay يا شباب طلعت في وشي، ما بيصير هيك، ما بيصير. طب خلص ايش قاعد تسوي؟ شوفي منظرة يا اخوان، منظرة. oh my God، ايش حطيت على وشي؟ ايش سويت لي الحين؟ oh my God، oh my God، هذا ما اعرف ايش اسوي فيه الصراحة. يعني هذا الصراحة مش عارف ايش اسوي فيه. ايش في جوا؟ طيب طيب بس شباب شو هذا؟ ما بيصير كل السرعة تجي، يعني ما بيصير. طيب خلونا نفتح هذه يا شباب، ما نخاف من احد. okay يلا حبيبي. okay ايش هون في؟ طيب نفتح هذا، ما تخاف. ايوه حلو، ما اجت. okay ايش هذا الباب؟ okay افتح. حلو كمل كمل لا تخاف. ايوه افتح. ايش هون؟ مرحاض من تواليت. okay اطلع اطلع. okay هذا شنو؟ افتح مسكر، هذا مسكر. انزل. ايوه امورك طيبة. افتح هذا مسكر، افتح دي. لا هيك ما طيبة اصلا يا شباب. لازم بدي تطالع صوت، انا بعرف يا شباب لازم تطالع صوت، لازم يصير في حركة يا اخوان عشان اعرف انه هي جاي، بس مو تطلع وراي مباشرة، ما يصير كذا يا اخوان. ايش okay طب okay يا اخوان فيهم شغلة بقلنا افتح مقفل. ايوه حلو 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 يا اخوان. طيب ايش هاد؟ okay لازم يا اخوان نفتح هي الدرابية. المهم يا اخوان خلونا سريعين، تمام اتفقنا؟ okay هون ما في حدا، حلو ما في احد. ايوه نفتح ده وده، بس المهم ما تجي. okay حلو نطلع فوق. يلا بسم الله بسم الله بسم الله. حلو حلو حلو، ما هون. طيب okay أي لا لا تكفي تكفي تكفين، لا تكفين، لا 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 حبيبي، لا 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 هدي هدي هدي. افتح افتح اي شيء اي شيء. okay ان شاء الله ما تشوفني، بس ادخل. ايوه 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 اقعد هون. ايوه حلو، ان شاء الله ما تشوفني ان شاء الله، please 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 ما تشوفني يا رب يا رب يا رب. ايوه ما تشوفني خلاص. الحين ما تقعد تشوفني صح؟ راحت صح؟ ايوه حلو حلو يا اخوان، راحت اظن راحت. طيب okay اطلع يا برنس. حلو حلو حلو، كمل بحث. ايوه مقفول. تكفين تكفين، لا ترجع تطلع، تكفين تكفين، ها تكفين، ما ترجع تطلعي لي. okay okay، طب كفو كفو. حلو جينا هون. okay يا اخوان لازم هون نلاقي شيء. ايوه لازم نلاقي شيء. اوه ايش هاي؟ طيب حلو، هذا شنو؟ مدخل الفار، افتح. ايوه هذا المطبخ يا شباب. لازم يا اخوان اكو هون شيء. افتح. ايوه ده، ناخذ هي كمان. حلو حلو. لا يا اخوان لازم نتخبى، تعالوا تعالوا نتخبى نتخبى يا شباب، نتخبى. okay الحين معي يا اخوان مفتاح. ايش هذا المفتاح؟ ما اعرف. لا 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 تكفي، لا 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 يا شباب، لا يا شباب. بعد ما حصلنا اشياء يا اخوان بلشت تخرب. تكفين. بنروح هيك، ايوه بنروح هيك. حلو الطابق الثاني، yep الطابق الثاني، ان شاء الله ما تطلع هيك بس على السريع بوشنا. طيب حلو. لا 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 لا، هدي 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 هدي، والله والله اسف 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 اسف. نهرب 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 نهرب. مكان مكان ما قبل شوي تخبيت. ايوه اقعد هون. ايوه افتح. ايوه حلو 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 حلو. ايوه افتح افتح، تكفين تكفين. ايوه ايوه كفو كفو كفو. بس اهرب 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 برنس، اهرب اهرب. اي شيء تخبى منه، اي شيء. مسدود مسدود. تخبى. ايوه هون ان شاء الله تكفين تكفين. سوي حلقة اجنبي، سوي حلقة اجنبي، سوي حلقة اجنبي. ايوه ايوه شوف قلبي عم ينبض. okay okay طيب okay راحت يمكن، الحمد لله انه راحت. هون ايش في؟ ايوه لا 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 بتدور علي كانت. لا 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 مسدود مسدود. ايوه ايوه لا لا تكفين تكفين. لا ايوه كفو كفو يا اخوان، هربنا منه كفو. شوفوا شوفوا قاعد تطلع قاعد تطلع قاعد تطلع. ايوه روحي روحي. ايوه كفو الحمد لله الحمد لله انه ما شافتني. ايوه يلا افتح. ايوه يا برنس كفو عليك. الحين ايش بتسوي؟ محل ما دخلت طلعت. بالتطوى الابواب. ايوه هون ايش في؟ هون ايش في يا شباب؟ هون لازم نلاقي شيء يا اخوان، لازم نلاقي شيء. طيب ان شاء الله ما تطلع بوشنا. ايوه بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه ايوه هذا الشيء. يا الله يا شباب هاي اللعبة يا اخوان بدها الدور الثاني. ان شاء الله ما تطلع لنا في بوجهي. okay هد هد هد. لا لا مكان مكان يا اخي، مكان، عيفي مكان يا اختي، عيفوا مكان يا زلمه، الواحد يدخل فيه يتخبى. ما عندي يا شباب، خسرنا يا اخي. ايش بصير هلا يا اخوان اليوم الاخير؟ يا حبيبي شوف ايش قاعد تسوي. oh my God شوف وجهها. والله يا اخوان بتخوف. ايش هذا؟ oh my God حطتني بالتابوت. شوف يا شباب دفنتني. game over، حظ اوفر. يا شباب ايش هاي اللعبة يا شباب؟ بس حدا يقول لي، مرة صعبة يا شباب الصراحة، مرة يا اخوان ما عرفت ايش اسوي. يا اخوان اللي بيعرف هي اللعبة يكتب لي ايش نسوي عشان يا اخوان نعرف نفهم اللعبة يا شباب. انا ما كثير شاطر بالانجليزي، okay؟ فخلونا يا شباب نشوف التعليقات بالاول ايش عجبتكم اللعبة او لا. اذا عجبتكم يا شباب خلونا مستمرين ان شاء الله انزل الحلقة الثانية، واذا ما عجبتكم اكتبوا لنا بالتعليقات. او يا اخوان اذا عندكم اي لعبة كمان حلوة وسهلة شوي، okay، عشان نفهم ايش نسوي، okay، فاكتبوا لي بالتعليقات. كل الحب والاحترام لكم، اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.